بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، فإن العبد يحسن خلقه باتباع إمام المرسلين، لأنه خير من حقق هذا المقام. فقد قال الله عز وجل: وإنك لعلى خلق عظيم. فهو القدوة في هذا الجانب. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. فعلى المسلم أن يدرس سيرته في كل جوانب حياته، ليعلم كيف كان تأدبه مع ربه ومع الناس ومع أهله وأصحابه وغير المسلمين. ومما يعين على حسن الخلق مجالسة الأتقياء، لأن الإنسان يتأثر بمن يجالسه ويخالطه، وأن يذكر نفسه بعظيم ثواب وأجر هذه الخصلة التي قل من يحوزها، وتمرين النفس عليها. فالعلم بالتعلم، والحلم بالتحلم، والاستعانة بالله، وكثرة الدعاء والتضرع إليه. وقد يمن الله تعالى على بعض عباده بأن تكون أخلاقهم حسنة ومعاملاتهم طيبة من أصل طبعهم وجبلتهم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لأشج عبد القيس: إن فيك خصلتين يحبهما الله، الحلم والأناة. وفي رواية قال: يا رسول الله، أنا أتخلق بهما أم الله جبلني عليهما؟ قال: بل الله جبلك عليهما. قال: الحمد لله الذي جبلني على خلتين يحبهما الله ورسوله. رواه مسلم. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: فدل على أن من الخلق ما هو طبيعة وجبلة وما هو مكتسب. ويكون الخلق الحسن بالاكتساب، بمعنى أن الإنسان يمرن نفسه على الخلق الحسن حتى يكون كذلك. فهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لأناس من الأنصار: سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاهم، ثم سألوه فأعطاهم، ثم سألوه فأعطاهم، حتى نفد ما عنده. فقال: ما يكون عندي من خير فلن أدخره عنكم. ومن يستعفف يعفه الله، ومن يستغني يغنه الله، ومن يتصبر يصبره الله. وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر. أخرجه البخاري ومسلم. فالعفة والاستغناء عن الخلق من الخلق الحسن. ومن طلب الاستعانة بالله وحاول أن يكتسب هذه الأخلاق فسيعينه الله عز وجل. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. وقد اختلف العلماء: هل حسن الخلق أمر جبلي أم مكتسب؟ ورجح الحافظ ابن حجر في فتح الباري أن منه الغريزي ومنه المكتسب. فإذا كان الخلق حالة راسخة في النفس وليس شيئا خارجا مظهريا، فالأخلاق شيء يتصل بباطن الإنسان، ولا بد لنا من مظهر يدلنا على هذه الصفة النفسية، وهذا المظهر هو السلوك. فالسلوك هو المظهر الخارجي للخلق. فنحن نستدل من السلوك المستمر لشخص ما عليه خلقه. فالسلوك دليل الخلق ورمز له وعنوانه.